سلام، جيت نحضر معكم les choux salés. شوفوا الشكل تاعهم كيفاش يشهي، يجوا خفاف والبنه ما نحكي لكمش. هنايا الكمية راح نعطيها لكم تخرج لكم يعني واحد 6 حبات متوسطين. راح نحضروا la pâte à choux تاعنا، نديروا حوالي 60 غرام، من 58 حتى 60 مليلتر نتاع الماء، نحط عليهم 25 غرام تاع الزبدة تكون طرية، وقرصه تاع فلفل اسود، وقرصه نتاع الملح، ونص مغرف صغيرة نتاع السكر، ونروح نوزن هنايا 35 غرام نتاع الفارينه. نجيب هذاك الخليط نتاعي نتاع الزبدة والماء ونحطه على النار حتى يولي يغلي والزبده كامل هذيك تذوب، ومن بعد باش نزيد عليه هذيك الكمية نتاع الفارينه ونبقى نخلط فيها هكذا ب la spatule حتى تنشف bien. يعني هذيك la pâte تاعي، la pâte à choux، نصيبوها كامل نشفت من هذاك ال liquide. تبقاو تخلطوا فيها واحد 2 minutes هكاك، 2 دقائق على النار، ومن بعد تنحوها. كي تدفى شوية نبدا هنايا نزيد عليها البيض. هنا في هذه الكمية تاخذ لكم واحد الحبة ونص تاع البيض، يعني ما تلحقش زوج حبات. تبقاو ديروا غير بشوية البيض، يعني غير بالعقل برك، حتى وانتم تخلطوا حتى تحصلوا على هذا القوام تاع يعني la pâte تاعكم، العجينة تاعكم ما تتقطع لكمش كي ترفدوها ب la spatule. نديرها في une poche تكون هكذايا مسنة ونبدا نشكل في les choux تاوعي. شوفوا كيفاش درتهم، يعني طريقه سهله. نشكلهم هكذا ونديت ال four تاعي يعني يسخن على 180 درجه ودخلتهم يطيبوا حوالي 35 دقيقة حتى 40 دقيقه. ما نحلوش عليهم كامل الفرن ونشعلوا لهم غير من تحت برك. كي تفوت 40 دقيقة نحلوا عليهم الفرن، يكون شوفوهم طلعوا باش نفتحوا عليهم ونحوهم. وانا نجو نحضروا la crème fromage اللي حندير فيها انايا كاس نتاع حليب مع نص كاس نتاع كريمة الطبخ، ونزيد عليهم هنايا زوج مغارف كبار نتاع نشا، ومغرف صغيرة نتاع ملح، ونص مغرف صغيره، يعني قرصة نتاع فلفل اسود، ودرت كمية نتاع جبن شيدار، وهنايا حوالي مغرف كبيرة معمره نتاع الفروماج درتو بال goût camembert. نخلطهم، نضربهم بال fouet ونحطهم على النار حتى تعقدي هذيك la crème. نحيها، يعني كي تحصل على كريمة شاده روحها نحيها وخليها تبرد، ونجيب الحبات تاوعي تاع les choux. شوفوا كيفاش لداخل جاو grave، يعني فارغين لداخل، يعني وصفة ناجحة. ونعمرها بهذيك الكريمة تاعي ونزينها بشوية نتاع ال fromage râpé، ومن الفوق درت لها fromage blanc. وشوفوا التزيين تاعها بزاف سهل والشكل تاعها راقي.